السلام عليكم. حبيت نوريكم برك واحد الحالة. قال لك الكورونا، ها هي الكورونا هنا. ها هو السيد جابوا واحد هنا درك transport خالص عليه 2 ملايين من المناعة، والسيد معوق. وين لاحوا؟ لاحوا في آية الخير منا في الصحراء. ها شوفوا وين لاحوا، في بلاصة نتاع الصحراء، والسيد معوق، والله الا معوق، ما هو لا كالي لا شارب، والله ما عنده حاجة، والدراهم وراحوا وما خلى والو. والسيد دار هنا لاحوا، ما بقاش يهبط له، دزوا طيحوا وعوقوا وخلاه هنا وهرب. على بال واش؟ على بال 2 ملايين. داروا portable. ودالو التليفون ودالو صوالح وما خلى والو. علاه داك راه مسلم؟ علاه ابن عمي الحقره؟ علاه؟ روح قول له حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انا والله العظيم قايا كيتسيزا لي الكامل، والله قاي نوصلو درك، نديه ونوصلو لبلاصه العمارة ونديه الزلفانه وين كاينه العمارة. بصح انا شو نقول لك يا اللي درت هذه الخدمه، وكيلك ربي انا الله قالب منعت عليا ولا نصور لك matricule الكروسه ونعرف ويك شكون، وتستغل في البشر تهرب فيه، جايبه من المنيعه وجايبه منا على طريق آية الخير توصل فيه هنا. واش معناتها؟ وتدي عليه 2 ملايين وتزيد تجريسيه تدي له حقه. عيب والله الا عيب. احنا واش نقولوا؟ حسبي الله ونعم الوكيل وخلاص. السلام عليكم.